أهلا بكم. اليوم بدنا نعلمكم حرف ساكن ما تعرفوه بالعربي. هالحرف انلفظ تش. هالحرف الساكن فيه أكثر من حرف، مثل الت بالكلمة طاولة، والش مثل بالكلمة شمس، بس بالعربي ما ينلفظوا مع بعض لحرف واحد. اسمعوا شلون هالحرف الساكن ينلفظ بالألماني. Tschüss. Chat. Matsch. Kitsch. لما بدكن تتعلموا هالحرف احكوا الكلمة العربية كتاب، وهلا جربوا تلفظوا الش بعد الكت وقولوا كتشاب. اسمعوا، كتشاب. يعني جربوا، أنا أقول ما فيها كتير صعوبة. بالألماني هالحرف الساكن ينكتب في هالأربعة أحرف T S C H، وفي مرات هالحرف الساكن أو صوت التش ينكتب غير شكل، بس لا تقلقوا لأنه بالأغلبية هالكلمات يجون من غير لغة. شوفوا على هالأمثال. Cinzano. Gaucho. Czardas. ما في كتير صعوبة ولا؟ يلا خلونا نجرب نلفظ هالكلمات كمان. Tscheche. Putsch. Ciao. Watsche. Okay، bye bye وإلى دراسة القادمة.